الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء والأصفياء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: قال لمعاوية رضي الله تعالى عنه: اللهم علمه الكتاب والحساب وقه العذاب. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم في مقام آخر: اللهم اجعله هاديا ومهديا واهد به، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. तेरे पाक नाम पे खुदा मेरा तन फिदा, मेरा मन फिदा, मेरी रूह फिदा, मेरी जान फिदा, मेरा बाप और मेरी माँ फिदा। तेरी बंदगी मेरी आरज़ू, अल्लाह जल्ल जलालुहु